Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. So مثل ما شايفين، خليني اطلع عليكم. انا لابسه وجاهزه. ليش؟ طالعين نتغدى مع حدا كتير بتحبه ونحن كتير بنحبه. هيك غدا سريع. ما نشفت شعراتي صراحة، حطيت ميك اب، لبست شي هيك كاجوال يعني، بس هيك top، ولبقت ال shoes على الشنطة بطريقة غير مباشرة، ولبست النظارات الجداد اللي مامي جابت لي اياهم. شوفوا قد ايه حلوين. Okay، so تركت شعراتي ينشفوا على الهواء، ما بدي كثير اعرضهم للحرارة. ف هاي ال bag. طالعين الساعة 2، أول مرة بنخلص بهاي السرعة أنا ولين. كثير حابة ال look، صار لي زمان بلبس شي هيك إنه basic ومريح. شو رأيكم؟ ولبست الحلقات، خليني أورجيكم ال makeup. Okay، حلقات. صار لي زمان ما طلعت عليكم، بعرف، انا اسفه كثير، بس قاعدين عم نغير تغييرات بالبيت، لانه جايين ضيوف كلكم بتحبوهم، بتعرفوا قريبا مين. و امتحانات، شغل البيت مثل ما قلت لكم، واعلانات. يعني الحمد لله الحمد لله، كمية الضغط كتير كبيرة، بس انه it's okay، اهم شيء عايشين وعم نعمل اللي بنحبه. ف انا طالعة، رح نطلع كل وحدة بسيارتها لانه لين تغسل السيارة، ويمكن نروح هيك انه فعالية غسيل السيارة. ف yes، بس بصور لكم مع مين طالعين.